وباللهجة الشامية، مع كل الاحترام للفنانة القديرة شيرين. رح نقول أخيرا استرجيت، أخيرا أنا من هلأ اتبوجع عليه، أخيرا استرجيت، أخيرا أنا من هلأ إني اتبوجع عليه. بتمنى انكم تكونوا عرفتوا شو هي الغنية. هي باللهجة الشامية، اللهجة الشامية تبعنا، وبنرجع بنقولها مرة تانية بالمصري. أخيرا اتجرأت، أخيرا أنا دلوقتي أعلي صوتي عليه. يعني بالشامي شو بنقول بلهجة أهل الشام؟ أخيرا استرجيت، أخيرا أنا من هلأ إني اتبوجع عليه. البوجعة يعني العياط، البوجعة النسوان رح يفهموا علي. البوجعة لما حدا بيتبوجع يعني بعيط، لا تتبوجع، هيك بنقول له. وفي غنية تانية شو كان اسمها؟ لحظة لحظة لأتذكرها وارجع. إيه تبع أنا مش مبينة له، رح نقولها باللهجة الشامية. أنا مالي مبينت له، مالي مشلقته على شي، سادة بوزة ومستحملة ولاس، بس هو مو عاجبه شي. رح خليه خاف من خياله ومدري شو كمان بيصير. أنا مالي مشلقته ومالي محسسته على شي. هيك يعني الأغاني باللهجة الشامية، مع كل احترامي وتقديري للفنانة شيرين. والله بتنحبي يا شيرين، وعم غني أنا محبة فيكي، الله يسعدك يا رب. بستأذنكن حبايبي، تابعوني، ساوولي هاشتاجات ومشاركة للفيديو ولايكات و subscribe. الله يسعدكم يا رب، تصبحوا على خير. كانت معكم أم سماهر.